السلام عليكم، مرحبا بكم دائما في قناتكم على اليوتيوب حسام للعقار اللي فيها ديما جديد. اليوم جبنا لكم هذا المحل التجاري اللي جاي في موقع جد جد ممتاز، نرجس حي الرياض، واللي جا على الشارع كيف ما شفتوا معايا. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا هذا المحل التجاري اللي المساحة ديالو هي 54 متر محفظ. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا، وعنده la terrasse ديالو على برا اللي فيها 54 متر، وجاي في موقع جد جد ممتاز على الشارع كيف ما شفتوا معايا. هانتوما كيف ما كتلاحظوا معايا. محل هو هذا كيف ما كتشوفوا معايا. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.